Salam mes amis, j'espère que vous allez bien. Et donc, l'explication de l'unité numéro 3, l'utilisation des matières organiques et inorganiques. Et toujours dans le premier chapitre, les ordures ménagères issues de l'utilisation des matières organiques. Nous la deuxième partie. Mais avant de commencer, غادي نديرو واحد البتيت résumé ou la petite rappel de ce qu'on a déjà vu dans la première partie. Alors, تعرفنا في la première partie elle a les déchets ménagers. وعطيناهم واحد la définition comme quoi un déchet ménager c'est un déchet issu de la consommation quotidienne des ménagers des hôtels et des restaurants. بمعنى يعني هاد les déchets ménagers هما واحد les déchets اللي تيجيو لينا سواء من هادوك les déchets اللي يعني تنتجوهم شاك جور في الحياة اليومية ديالنا، بقايا الأطعمة، يعني هادوك لي ديشي كاملين تنديرو يعني في لا ميزون ديالنا ولا ديال لي زوتيل لي ريستوران اكسيتيرا. Et on a déjà dit qu'il y a deux types ou bien deux catégories de déchets ménagers, soit des déchets organiques ou bien inorganiques. Ces déchets et selon la gestion ديالهم على حساب الجيستون يعني على حساب التدبير والإدارة ديالهم سواء غادي يعطيونا واحد لامباكت نيجاتيف واحد التأثير سلبي على سواء l'environnement لا سانتي ou bien l'économie اللي غنتعرفوا عليهم ابري ولا غادي يقدر يكون عندنا واحد لامباكت بوزيتيف. الوغ الا كان عندنا يعني واحد لا جيستون فوضويه ولا سيئه دونك هاد لي ديشي شنو غادي يعطيونا كوم ريزولتا يعطيونا ديغاجمون دي غاز Ce sont des gaz nocifs, par exemple, نعطيو l'exemple ديال CO2 ولا NOx. Pourquoi X? Donc هذيك X نقدروا نعوضوها ب 2 donc غادي تعطينا le NO2 نقدروا نعوضوها بال NO3. Alors le NO2 اللي هو تعرفوه اللي هو dioxyde d'azote. Alors il y a d'autres exemples ديال les gaz polluants comme le SO2 dioxyde de soufre اللي تنسميوه en arabe ثنائي أكسيد الكبريت. Il y a aussi le monoxyde de carbone اللي ترمزوا ليه ب CO ou bien le CH4 اللي هو le méthane. Alors tous ces gaz ce sont des gaz polluants اللي تيجيونا par exemple من الحرق ديال le pétrole, le charbon etc. Mais aussi il y a comme impact négatif عندنا la production de lexivia. Et donc la question que se pose maintenant, c'est quoi le lixivia? Alors comme définition, le lixivia, jus pollué, riche en germes et en métaux lourds. يعني هو واحد le jus اللي تيكون pollué واللي تيجينا منهاش من l'infiltration ولا التصفية ولا الترشيح ديال les déchets. Je vous donne un exemple. Alors لا خدينا الأزبال ولا les déchets ودرنا ليهم واحد l'enfouissement يعني دفناهم في واحد المكان. Alors شنو غادي يطرا؟ bien sûr غادي تكون لينا واحد le jus واحد يعني واحد الليكيد اللي غادي يكون بوليي وغيش باش غادي يكون غيش بيان سور بواحد الجراثيم لي ميكروب اللي تنسميوهم دي جيرم. الوغ غيش اون جيرم اي اون ميتو لور اللي هما المعادن الثقيله بحال مثلا الزئبق لو ميركور الرصاص لو بلومب aussi il y a d'autres métaux lourds بحال le cadmium l'arsenic ce sont tous des métaux lourds اللي عندهم واحد l'impact négatif اللي غادي نعرفوا عليه من بعد. alors on fait une récapitulation de lixivia. Alors, c'est quoi le lixivia? C'est un produit de filtration des déchets qui est riche en métaux lourds et en germes. Et bien sûr cette gestion anarchique يعني هاد التدبير الفوضوي دي ديشي غادي يعطينا ديغاجمون ديال لي غاز كيف ما قلنا والبرودكسيون دو ليكسيفيا اكسيتيرا. هاد لي ديغاجمون لي برودكسيون ديال لي ليكسيفيا بيان سور غادي يكون عندها واحد لو ريسك على لونفيرونمون لا سانتي وليكونومي على البيئه الصحه والاقتصاد. نبداو اول حاجه بلونفيرونمون ونشوفوا شنو التاثير ديالها. التاثير ديالها تيتمثل لنا في عده ظواهر اللي منهم ليفي دو سير واللي تنعرفوه كاملين بالاحتباس الحراري. اوسي تتعطينا لي بلويز اسيد اللي هما الامطار الحمضيه لو ترو دوزون اللي هو ثقب الاوزون على مستوى طبقه الاوزون اي اوسي البوليسون دو سول اي لا بوليسون دو ناب سوتيرين. فاش نتكلموا على البوليسون دو سول اي لا بوليسون دو دي ناب سوتيرين يعني الفرشات المائيه غادي يكون ناتج على كيف ما قلنا في البدايه على هذاك لو ليكسيفيا اللي غادي تسرب لينا لو سول اكسيتيرا. الوغ باش ما ندخلوش في لي ديتاي باسكو هاد لي زيفي نيجاتيف على l'environnement لي فيت سير لي بلويز اسيد لو ترو دوزون اكسيتيرا غادي نشوفوهم في الشابيتر اللي جاي ان شاء الله.
En passant maintenant pour voir l'impact sur la santé et on cite premièrement les troubles respiratoires comme l'asthme اللي هو الربو لي طوس سعال التهاب الحلق etc. دونك هاد المشاكل في الجهاز التنفسي تتجي لينا سيرتو من لي غاز بوليون اللي عاد تكلمنا عليهم اللي تيمثلوا لينا هادوك لي غاز نوسيف كوم لي ديوكسيد دو سوفر لو مونوكسيد دو كربون لو CO2 etc. دونك التواجد ديال هاد لي غاز في المحيط ديالنا تيؤدي لينا التطور ديال هاد الامراض عند الانسان وحتى عند باقي الكائنات الحيه وتنشوفوها في المحيط ديالنا مثلا تلقاو الناس ملي تيتواجدوا لينا من هادوك لي سونتر اللي تيكون فيهم الحرق ديال البترول وديال لو شاربون باش يعطيونا الالكتريسيتي ولا نيمبورط كيل سورس ديال هاد لي غاز بوليون تلقاو بان النسبه ديال الناس اللي تيعانيو من هاد لي تروبل ريسبيراتوار كتير بزاف دونك هادشي راه il est causé par هاد les gaz polluants. نمشيو لي زانفيكسيون. الوغ لي زانفيكسيون ولا هاد الالتهابات اللي تتجي لينا مثلا من التواجد ديال لي جيرم ديال الجراثيم اكسيتيرا. دونك ناخذ ليكزامبل ديال ليكسيفيا اللي قلنا بانه سي ان جو بوليي ريش ان جيرم. دونك ملي تيتواجد لينا هاد ليكسيفيا في المحيط ديالنا وهذاك لانفيلترا ديال لي ديشي ولا بيان ولا حتى هادوك لي ديشي ملي تيكونوا لينا في المحيط ديالنا بيان سور راه غادي ياثروا لينا على الكائنات الحيه بصفه عامه وغادي يعطينا دي انفيكسيون. Il y a aussi comme impact les cancers, l'atteinte du système nerveux et hormonal يعني تواجد ديال الالتهابات ولا خلل في الجهاز العصبي والهرموني بالإضافة إلى السرطان. دونك هادو تيجيو لينا سورتو من لي ميتو لوغ هادوك المعادن الثقيلة اللي تقدروا يكونوا لينا مثلا حتى في الليكسيفيا اللي مثلا تيترشح لينا وتيمشي لينا لي ناب فرياتيك وهاد لي ناب فرياتيك اللي هما الفرشات الماء الجوفيه نقدروا نسقوا بها لي بلانت. دونك هذوك لي بلانت هما غادي يوليو فيهم هذوك لي ميتو لوغ هذوك لي بلانت غادي ياكلوهم دي زوتر اتر فيفون. دونك غادي يمشي لينا في هذيك لاشين اليمونتير اون توتاليتي حتى غادي يوصل لينا اللوم ولا يقدر ديريكتومون الانسان غادي يمشي يشرب لينا من هذوك لي نافرياتيك اي دونك غادي تراكموا ليه هذوك لي ميتو لوغ بحال لو ديوكسين لو بلومب اللي هو الرصاص الميركور اللي هو الزئبق اكسيتيرا. وهاد لي ميتو لوغ سون تري ديفيسيل ا ديغرادي ويعني حتى لا ديغراداو سي في واحد لا بيريود اللي طويله دي ميليي داني. الوغ هاد لاكوميلاسيون ديال لي ميتو لوغ ولا ديال هاد المعادن الثقيله في الجسم ديالنا بيان سور هو اللي غادي كوزي لينا هاد لو كونسير ou l'atteinte ديال لو سيستيم نيرفeux surtout pardon et hormonal aussi. Alors, en passant maintenant pour voir l'impact sur l'économie. وأول impact هو le coût important يعني هذاك البودجي الكبير اللي غادي نحتاجوه باش نجمعوا هاد لي ديشي باش نترونسبورتيوهم وباش نديروا ليليميناسيون ديال هاد لي ديشي يعني باش نتخلصوا منهم. Il y a aussi comme impact sur l'économie, c'est le perte des jours de travail. يعني هادوك الناس اللي قلنا عليهم انهم غادي يكون عندهم واحد لي troubles de respiration ou le cancer etc. يعني l'impact sur la santé بيان سور غادي يخلي هاد الناس هادو ما غاديش يلتحقوا بالعمل ديالهم. دونك غادي يكون عندنا واحد لو بيرت ديال لي جور دو travail اي اوسي غادي يكون خاصنا واحد لو بودجي امبورطون pour le traitement ديال هاد لي maladies. Alors maintenant on va passer à le cas où il y a une bonne gestion des déchets ménagers فاش يكون عندنا واحد التدبير جيد ومعقلن لهاد النفايات المنزليه. alors كنا فايتلينا شفنا في الفيديو اللي قبل على quelques méthodes اللي بدينا بهم ديال comment gérer les déchets ménagers وتكلمنا على si vous rappelez على le tri et la réutilisation. alors un petit rappel c'est quoi le tri? c'est une sélection des déchets pardon selon leur nature et leur catégorie pour le réutiliser لإعادة استعماله et pour le recyclage إعادة تدوير. alors هنا فاش نقولوا ملي تنديروا واحد لا sélection ديال لي déchets يعني تنعزلوا le plastique à part le carton etc. donc on peut le réutiliser et le recycler وهكا غادي نقدروا نوصلوا للهدف ديالنا اللي هو لا فالوريزاسيون دي ديشي ميناجي. وكيف قلنا لا فالوريزاسيون يعني جات من فالور نعطيو واحد القيمه لهاد لي ديشي ميناجي. alors la question qui se pose maintenant est-ce qu'il y a d'autres méthodes de réutilisation des déchets déjà triés اللي déjà درنا لهم هاد لو تري واش كاينين d'autres méthodes pour le réutiliser. alors la réponse c'est oui. il y a des méthodes de réutilisation des déchets déjà triés, parmi lesquels on cite premièrement le recyclage
Et aussi, il y a le compostage. Et troisièmement, on a la méthanisation. Et dernièrement, on va voir l'incinération. Ces quatre méthodes de réutilisation des déchets triés, on va le voir, Inch'Allah, dans la prochaine partie. Et à la fin, merci pour votre attention, bon courage et bislama.